Salut mes chéris, j'espère que vous allez bien, تعشيتوا bien. Bon, تاع الفيسبوك من قبل كنت نهضر معاهم كنا دايرين لايف كامل كيف دونك جيسبر تعشيتوا بيان. انا فينالمون انا با في سباغيتي شي الماكله من برا دونك ما كفاناش الوقت. زدت انا دار ديكا ماكيات كامل روحها بروج علاف. بون بغيف ها هو الكعبه لو فامو كعبه ولا فاموز فاليز اللي هدرت لكم عليها. تو دابور كي نقول لكم سي با اون بوبليسيتي، يعني الي با سبونسوريزي هاد لا فيديو شي تاع عبد الرحمن داكور. دونك دوكو اني نشوف فايده تاعي انا، مانيش نشوف فايده تاعهم تاع الناس ولا ناني ناني. بون بغيف ها هي بون لا كولور جو سي با الا تبان مي سي اون كولور نوتر. اول حاجه نعطيكم نصيحه، اول نصيحه كي تشرو حاجه غاليه كيما هذه دونك ايفيتي لو بلو ايفيتي لو روز. دونك تشروها بلو بالك تكون عندكم طفله تحبوا تستعملوها لها، تشروها بلو بالك تجيكم ابري اون في تحبوا تستعملوها لها. ان كابا بلوتو لي فوت 500 600 الف، دونك شرو حاجه نوتر بلون بيج غري. دونك انا سكو جي شوازي ديزولي السوفله وين راح لي دونك انا واش خيرت لا كولور غريز. دونك سي اون فاليز غريز داكور. دونك كاين في لو بلون وكاين في لو توب كاين بلو وكاين غوز. لا غوز الي مانيفيك مي انا ما حبيتش نشي الغوز، عندي بزاف لي كابا غوز. دونك كواكو on sait pas si c'est une fille ou un garçon, نتوما ما على بالكمش. دونك جي شوازي حبيت نشري غريز. ابري من هنايا انا جي كوموندي ان باني فان لوندو اون كروشي. ابري نديرو لي بونبون بلا كولور تاع لو سكس تاع لو بيبي من هنا يجي جوغ بورتوكلي. اولا علاش جي شوازي هاد لا فاليز باسكو ان سي اون فاليز en même temps c'est un كابا. دونك باغ اكزومبل نتوما حنايا لي فام اون جينيرال كي نفسو نروحو لدارنا داكور. دونك تحقوا لا فاليز تاع لو بيبي الي تري براتيك، تروحوا فواياج تستعملوها، تروحي تقدي تستعمليها سورتو الا كان عندك دو زانفون تحطي لهم لي فيتمون تاعهم لي زوج هنايا. دونك هذه لا مارك بيرولوس. بيرولوس هي مارك ايطاليان بلوتو اسبانيول تبع لا ميزون تاكس. بيرولوس معروفه من بكري وهنايا رخيصه على الجزائر. دونك هذا لا فاليز صت هذوك في انترنت ستها 73 اورو 73 اورو. دونك تشروها من هاد تلقى منكم قريب مليون وشي. دونك فريمون غاليه. دونك بيرولوس دوك نصور لكم لا كارت عندهم اف 978. دونك الله يبارك سي دو كوير سينثيتيك، يعني سي با 100% كوير مي سي دو كوير كامل. دونك سي دو لا كاليتي. علاش اون اشيت ان كابا غالي؟ انا بيرسونيلمون فانا شريت بليزيور كابا والله العظيم درت كوليكسيون تاع لي كابا، سي تاع 150 الف سي تاع 250 الف مي سيتي كاع اون كاتاستروف. يبداو يتقشروا يتوسخوا يبداو يفوحوا يتقطعوا ما يردوش بيان. الوغ لا ديك لا سيري تاع 3 لي كافا ما تصلح لوالو، الاخر كبيره بلا ما دير والو. اون فوا تحطي لي فيتمون غنجي ما تسيبيش كاع ما تسيبيش كامل روحك. دونك انا اجي شوازي دونك فيها 4 كومبارتيمون 4. دونك عندكم هاد الجهه تقدروا تستعملوا فيها لي بابي، تحطوا فيها لي بابي لو بورتموني تاع لا ماما. هاي لو كومبارتيمون اللي يعجبني انا بزاف سي سا مشيتها على جالس راهي تفتح هكا داكور. دونك ها هي باش عملت دونك فريمون سي اون فاليز. دونك الحوايج الله يبارك لي حترفدهم. ها هي عندكم كاع هاد لو كومبارتيمون الي فريمون ايتودي جو كي تردوها تسقموا لي فاتمون راهي تجيكم خير وبركه. دونك ها هي هذا لو او هذا لو با. دونك ها هي هنايا وتحطوا الحوايج تاع لو بيبي تستفوهم باغ اكزومبل في لا كلينيك تحطوا لا كوفرتور اي تو. هذيك لا فيديو كي قرب الوقت نديروها. هنايا سي بور ما تحاشك لي بتي شوسي تاع لو بيبي لا فكيما حبيتو شاك مامون الي ليبر تكسر لي ضفري قتلني. دونك هنايا تحطوا لي شوسات ولا واش راكو حابين. ما نطولش باسكو لا فيديو بلوتو لا شارج. اي بي عندكم بليزيور كومبارتيمون سي تحطوا لي كوتونتيج هنايا جو سي با شاك مامون الي ليبر دو ميتر سو كال فو. دونك ها هو فيها بليزيور كومبارتيمون تحطوا. دونك غير في هذا لو كوتي عندكم ديجا لو كوتي تاع لي فيتمون راهم باينين. باغ اكزومبل تحطوا هنايا لي شوسور تريكو دو بو لي برودوي انفان لي شوسات هنايا تحطوا فوزات ليب. دونك انا مازال ما خممتش كي شحال نسالي فيها. ميم طون هنايا جوغ هنايا جينيرالمون عندنا هنايا بور لو كارني سونتي. دونك جاي في بابي ترونسبارون باش ما يطبح لكمش ما يتوسخ لكمش وتسيبوه دائما في لا فاليز تاع لو بيبي باسكو جينيرالمون هادي هي اللي يدوها في لا ماتيرنيتي. اللي انا بال
في لايبر. دونك دوزيام كومبارتيمون هاوليك. troisième كومبارتيمون اللي عجبني بزاف بزاف بزاف. هذا خزان الله يبارك، والله غير خزان. شوفوا هنايا كنت حاطه لي لانجات، شي باكي لي لانجات كونفيرت. دونك ها عندكم 1 2 3 بوشيت ايزوتيرم. واش معنات 1 2 3 يخي 3 بوشيت الله يبارك ايزوتيرم. سيكو ايزوتيرم؟ ايزوتيرم يعني يقبضوا البرد ويقبضوا السخانه. داكوغ. دونك هذه حاجه براتيك. ما تحقوا دو ان اوتر كابا ايزوتيرم. باغ اكزومبل الماكله تحطيها في هنا في لا بتيت بوشيت راهي تحكم لكم الماكله البرد ولا السخانه. هنا سي بور لو تيرموس، هنا سي لو بوتي بيبر. داكوغ. دونك ها هم لي 3 كومبارتيمون. وحاجه هذا وين شفتها، هاد لا بوشيت تنحى. داكوغ. لو تحبوا تنحوها راهي تنحى. داكوغ. هاي معناتها ايزوتيرم جايه بهاد لا ماتيير اللي تقبض السخانه والبرد. دونك elle est très pratique وفيها سكراتش تعاود تولي. لا غروند بوشيت تاع لو تيرموس هذاك هاهي هنايا تاني، وكاين تاع لو بتي بيبرون هنايا هاي تاني ايزوتيرم. هنايا تاني سي ان اوتر رونجمون. داكوغ. هنا vous avez un autre rangement. انا هنا كنت حاطه لي لانجات. دونك هاد لا بارتي نستعملوها بوكو بلوس تاع ليجيان، لي لانجات، لي كوش، لي جو سي با كل وحده قلت لكم la crème de change, le lait de toilette, la gamme de produits. Donc vous êtes libre. D'accord. Donc vous allez نشوفوا حاجه ما شفتهاش. هذا وين شفتها، فيه ميم لو تابي دو شانج. هذا وين شفتها، جو لافي با في باسكو البارح في الليل شريته. دونك ها هو دوبل فاس. ها هو فوالا. قلت لكم هذا لو كوتي تاع فوالا. دونك vous avez هاد لي دو كوتي، كوتي فيتمون، كوتي هيجين. يعني لي كوش، لو برودوي دو نيتواياج تاع البيبي، فالي لي دو تواليت وكامل، لي لانجات اي لي بيبرون. دونك vous avez un autre compartiment simple صغير اهو pour mettre كاش حاجه اي والاخر سي دو كوير اوسي ماشي قماش. فوالا. دونك vous avez 1 2 3 4. هضرنا على واش دير. الي تري تري براتيك. انا شريتها وخيرتها بارابور لي زوت. فيها هنا دوت كومبارتيمون. فوالا لي بابي وفهم ماشي با الا هضرت عليه. الا با بوش. الي تري كلاس كي تشدوها. دونك سا باس ميم كي البيبي يكبر. فان ان انفون 6 ولا 7 يكبر، دونك ميم تعطيها له الي تري براتيك. فوالا. دونك ميم لا مامون تحطها يبان ان كارطابل شابه. على قلت لكم شوها دون لي طون توب ولا غري ولا نوتر، ان تروك نوتر. جوغ ميم تحبي ديريها في تارليك تخرجيها ولا با اوبليجي تبينوها بلي تاع ان بيبي. دونك كالي في ايفيتي لي بوتي كابا هادوك تاع المارشيات وكامل باسكو سا ساغ ريان. ولا نصيحه من عندي، ماشي جو حاسبه روحي ولا نحب نشري حاجه غاليه ولا سا ساغ ريان. تشرو حاجه غاليه في باطل بلوتو تشرو حاجه رخيصه في باطل. كيفاش يقولوا هذاك اللي يشري رخصو يخلي نصو في المارشي. اي با سي سا ولا غير سي سا. جا شي دي كابا تاع 150,000 ولا غير enfin ماشي رميتهم جو لي زي دوني. جو خسرت دراهم 150,000 250,000 ومنا اون فوا طحت ان بون كابا تاع انايس لا مارك انجيلو. انجيلو يفون دو تري بو كابا مي استيتيك ماشي براتيك. هذاك تاع كابا لي ارمي دونك سا سيغ با غران شوز. دونك ماذا بينا حاجه براتيك. دونك انا جو لاس اقترحوا عليا دوطخ سوجي نعاودوهم ان شاء الله. باي باي.